إنسان طيب باسم وأنا أحبه لحد الدقيقة. أنا أتمنى يا رب والله العظيم يعني دعوانا بصراحة دعوانا أنه نشوفكم ترجعون هاي الشمعتين الضاوية. شوف أقول لك أستاذ أثير، أنت عزيزي الله يحفظك. أنا بأوقات الفراغ بالتسعينات كنت أدرس أحيانا علم النفس، الأمور الاجتماعية، أقرأ هواي من هذا. يعني أنا من قالها شفت دزوليا الفيديو، عاينت على تقاسيم وجهه، هو ما مرتاح لهاي الكلمة، فيمكن كان يريد يرضي أناس آخرين، بس باسم أطيب وأكبر من أن يقول هاي الحكاية، ما يقولها يعني أدري به، هو ما يقولها الآن. ثم عشرة عمر يعني من لا لشيء ما يقولها، لشيء ما يقولها. أولا لأن هي أساسا ماكو مشكلة حتى يخليها الآخرة، والشغلة الثانية هو لو اكو مشكلة خف يقولها أحسن حتى ما يشكون غير أمور، يعني لا سمح الله قسم أعزوها إلى الأمور المادية. أكو مشكلة؟ لا والله بصراحة يعني حد يقول لك هذا السؤال يعني حتى نخجل بصراحة، نخجل أنه نسأل هذا السؤال، ولكن أقول لك شغلة. نعم. إحنا بأيام الجائحة قعدنا ببيوتنا، كنا الكرة الأرضية كلها قعدت ببيوتها، صدقني في يوم من الأيام بكيت على بقة هاي، قاعد أنا شفت بقة على هذه ثريا عندي بالبيت صغيرة. نعم. باوعت قلت هاي شنو هاي جابها، لأن أخاف أنام وتقرصني شفكة، رحت أجيب هذا البفاف. نعم. أنا ورايح أمشي قلت أني مهزوم من الموت، قاعد جائحة وجي أقتل هاي الحشرة، مش مدري إن هي شنو عالمها وشنو تفكر هي، لأن يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. صدقني أقسم بذات الله بكيت عليها، بكيت يعني قلت خطيها لو قاتلها بالله شلون كان نمت الليل. الصور اللي في عده هيك إنسانية وهيك ما يأذي صديق أو يأذي إنسان زاد وملح وياها، لا ما بالعكس. أنا عشرتي وياه أصلا ما أنكرها أبدا، وهسه إذا أي واحد يمس الملا باسم بسوء أنا دفاع مستميت، والدليل أصدقائي قاعدين الآن إذا هذا الكلام غلط يعني ياخذون عني فكرة كذب، فد يوم ما ماسه بسوء أبدا، ممكن أشياء بسيطة أقول ليش قال هيك، هاي غلط يقولها، أو فلان مثلا قرب راسه، لا مستحيل، هو أخويا وعزيزي. تسمح لي أسولف السالفة صغيرة؟ والله يعني. يوم من الأيام كنت أكتب ديوان الميمر. نعم. وهذا أريد أكتب لك به إهداء كل جميل، هذا الجزء الله يحفظك. الله يحفظك. فاليوم كنت أكتب الميمر، أكتبه أكو كافتريا قبال البيت، هناك أشوف أرتاح أكثر، فأكتب يوميا 10 ميمرات 12 ميمر مجنس يعني. نعم مجنس. لأن أنا دا أوصل ألف، لازم هي ألف بيت الميمر، وإن شاء الله أيضا عن طريق أخويا وحبيبي أوصل لك نسخة جيدة وتستاهل أنت أن واحد يهدي لك من نتاجه. الله يحفظك. فأنا وقاعد أكتب ظرف المكان حتم علي أن أسمع اليمي شي يسولف، أحيانا أنت تكون سامع أحيانا مستمع. نعم صح. فالبنات قاعدات الميز اليمي بيناتنا تقريبا نص متر، بس كل من بشأنه هم يسولفون، أنا كنت قاعد أكتب بالميمار وآخذ استراحة أوصي قهوة وكذا، فذول يسولفون أنا ما يعجبني أسمع شو يقولون، بس المسافة اللي قريبة هي وصلت. جبرك. أي والله هن ذني بنات اثنين، واحدة مغربية وواحدة مصرية من خلال اللهجة طبعا. فالمغربية أدرب لهجتها لأن أنا دائما أروح لطنجة، وهذه مصرية بعد اللهجة المصرية واضحة. فكانت تشكي من صديقة إلها ظاهر هنا يشتغلون بمكان رقص يعني. بلي راقصات أعتقد، ده من خلال حديثها. فقالت لها يعني أنا أول ما جتي وأنا ساعدتها، حتى النمرة كنت أعطيها يعني بدالي وكذا، ووقفت لها وقفة كذا، بس أنا انقهرت. قالت لها ذيك صاحبتها، قالت لها يعني باللهجة العراقية أنا أحكي، بس كانوا يحكون باللهجة المصرية. قالت لها أصلا لا تهتمي لها، وهذه أصلا لا تحكين وياها بعد، لأن ما ينكر العشرة، ما تهون العشرة اللي على ابن الحرام. أنا صفني قلت حتى الراقصات يعرفون أنه ما تهون العشرة على ابن الحرام، يعني فشي يعني مو طبيعي، هنا مو طبيعي. فأنا صفنت قلت مستحيل العشرة يعني ابن الحلال ما تهون عليه العشرة، فأنا بما أنه طبيت البيت وهو طب البيت وزاد ملح مستحيل أنكر العشرة. مختصر الحديث. الله يبارك فيك وفي إن شاء الله، ويا رب إن شاء الله نشوفكم حبيب وعزيز. ضاوية بس التزيين طلعت حكي خوش، حكي طلع عشتي لك